اروح ضرب معايا تحويسه في مونريال كندا، en même temps نديرو شوية sport كيف كيف. راني بال vélo. الحاجة الاولى اللي ترماركي يا حبيبي، c'est que ما رانيش في طريق normal، راني في طريق spécial تاع الفيلوات، t'évites les accidents ولا فايس كامل هذوما. ليك طلع لهيك بانت لك تحدي. يلا بسم الله. دوكا راني داير 11 كيلومتر، الحالة راهي بدات تتسقم شويه، رانا بدينا نشوفوا شوية خضوريه un petit peu partout. ها تقريب ضربني. كاين côté راهم يلعبوا فيه normal، لعيبة دراري صغار، وجهه الاخرى كاين بنات يونطرينيو، ça fait plaisir. ليكيب ليك الطريق اللي لقيتها لك شحال شابه، مشيت تخرج في كندا. بدات طيح الظلمة شويه، وليك على وشاني جايز مقبره بصح شابه. عليك هابط بوشاوي تاعي. السيد هذاك ولي ما نجي vélo، خليني نهضر بالعربي باش ما يسمعنيش وكاو يكون تاعنا. جماعة ما على بالهمش هاد الحيوان اللي جاي كيما الوزة كاين partout لهنا في الصيف. ليك رانا لحقنا enfin la destination تاعنا الاولى، درنا فيها 26 كيلومتر. هاولي كيما نساو هنا يستنى فيا. خلاص راح نكملوا 50 كيلومتر، باقي 20 متر، 10 متر، 50. كملنا 50 كيلومتر الحمد لله يا ربي بالسيف. والله سمحوا لي في ال route ما درت لكم حتى فيديو، كنت ميت بالعيا، كنت l'objectif تاعي نكمل 50 كيلومتر. قول لي حبيبي واش رايك في التحويسه اللي درناها اليوم؟ اقرا واش مكتوب في ال caption و abonner نديك تحوس معايا.